بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم راح نكملوا واش حبسنا في المرة اللي فاتت. حبسنا في الفيديو السابق اللي هو حبسنا في الانتربولاسيون بولينوميال. هضرنا على الانتربولاسيون، عرفنا على الانتربولاسيون وشفنا واش هو يمد لك دي بوان، ودوك لي بوان هذوك تعطيهم على شكل اون فونكسيون، يعني تخرج لا فونكسيون كي باس هذيك لي بوان اللي عطاهم لك لي بوان دوني. دونك شفنا الانواع اللي شفناها في الكور السابق، يعني شفنا 3 شحال قلنا في الانتربولاسيون بولينوميال، يعني يعطي لي لا فونكسيون اللي راح يمدها لي على شكل كثير حدود. دونك واش قلنا؟ شفنا 3 ميثود، قلنا ميثود ديريكت، ميثود دو نيوتن، وميثود دو لاغرانج. اليوم راح نبداو بالانتربولاسيون بولينوميال. اول ميثود اللي هي لا ميثود ديريكت. دونك اول حاجه لا ميثود ديريكت، ميثود d'interpolation polynomial direct. نبداو لا ديفينيسيون. عندنا سوا f de x égale appartenant a et b défini sur R avec x0 a égale à x0 inférieur à x1 inférieur à x2 inférieur à x3 jusqu'à x1 égale à b. Et عندنا x0 égale à quoi? f de x0 ou x1 égale à f de x1 jusqu'à x1 égale à f de x1. Le problème d'interpolation consiste à déterminer l'unique polynôme de degré n passant par 1 plus 1 les points de colocation xi, f de xi, pour i égale min 1 tel n avec P le 1 de xi égale f de xi égale à a0 plus a1 fois xi plus a2 fois x2 plus i de 2 plus a3 égale à x plus 3 plus a1 fois xi puissance n. دونك نشرحوا هذا الكلام. دونك هو واش راح يمد لي؟ راح يمد لي ان نومبر دو بوان. هاد لي بوان باغ اكزومبل مد لي ان، واش قال لي هنايا؟ قال لي 1 بلس 1 بوان. يعني trouve le polynôme unique, détermine le polynôme l'unique polynôme de degré n passant par 1 plus 1. معناتها إلا مد لي شحال؟ مد لي 4 بوان. 4 بوان الديغري دو بولينوم اللي راح نلقاه بويسونس 3. معناتها وإذا مد لي 5 بوان معناتها راح يمد لي الديغري دو بولينوم اللي راح نلقاه دو ديغري 4. معناتها دائما 4 أو أقل. يعني إذا مد لي بولينوم المهم يكون أقل من عدد لي بوان بدرجة واحدة، ديغري واحد. دونك كي نحط هذا السيستم البي دو ان دو اكس، عندنا a0 بلس a1 بلس راح نلقى هذا البولينوم. هنا اكزومبل، ندو اكزومبل خفيف. باغ اكزومبل مد لي 3 بوان، مد لي 3 بوان. معناتها البولينوم اللي راح نلقاه شحال؟ بي دو 2 de xi égale a0 plus a1 fois x i plus a2 fois x et au carré. مثلا مد لي 5 بوان. 5 بوان شحال راح نلقى هذاك؟ بي دو 4 دو اكس، معناتها الديغري تاع البولينوم اللي راح نلقاه 4 اي égale a0 plus a1 fois xi plus a2 fois x et au carré plus a3 fois x et puissance 3 plus a4 fois x et puissance 4. من بعد après واش راح نلقى؟ on trouve un système linéaire de 1 plus 1 inconnu et 1 plus 1 d'équation. Ce système s'écrit sous forme matricielle. راح نشوفوا هذا السيستم تاعنا. عندنا في الاول البروميير لين الاولى عندنا الاكس 0 كامل، اكس 0 اكس 0 اكس 0 كاري اكس 0 جوسكا بويسونس ان. الدوزيام عندنا اكس 1 اكس 2 جوسكا اكس 1. وعندنا هنا لي زانكوني، معناتها نروحو نحوسو حنا على a0 a1 a2 جوسكا 1. وهنا عندنا اف دي اكس اي اكس 1 اكس 2 جوسكا اكس 3. ونحلو هذا السيستم، ومن بعد كي نحلو هذا السيستم نروحو نعوضو في البولينوم هذا تاعنا
اللي نلقاه كي باس لي بوين دو كولوكاسيون اللي راح يمدهم له. يعني باكزومبل خفيف ان شاء الله راح توضح الفكره مليح. يلا نبدو اول اكزومبل. L'exemple, utilise la méthode directe et trouve le polynôme passant par les points. مد لي les points 2 0 moins 1 1 3 2 13. يعني شحال راح مد لي هنايا؟ راح مد لي 3 بوان. يعني قال لي واش قال لي هنايا؟ قال لي تروف لو بولينوم، يعني لو بولينوم الكثير الحدود يونيك الوحيد اللي يشمل هاد لي بوان، هاد لي 3 بوان هاد. دونك انا مد لي 3 بوان، معناها بي شحال راح تكون عندي؟ تكون بي دو 2 دو اكس ايكال شحال؟ A0 بلس A1 اكس اي بلس A2 اكس اي. نروح من الاحسن هاد لي اكس اي لي زيكس، هاد لي بوين هادو اختار من الاحسن، رتبهم من لي زيكس من الصغير حتى الكبير. اول حاجه شحال عندي هنايا؟ عندي البوين الاولى شحال؟ نعتبرها اكس 0 وهذا نعتبره ايكغيك 0. هذا شحال؟ اكس 1 ايكغيك 1 اكس 2 ايكغيك 2. نروح عندي 3 بوين، معناتها لو بولينوم راح يكون عندي دو ديغري 2. دونك نبدا بي 2 دو اكس 0 ايكالا كوا؟ ايكالا اكس 0. بي دو 2 دو اكس 1 ايكالا ايكغيك 1. بي دو 2 دو اكس 2 ايكالا ايكغيك 2. نروحو من بعد واش نروحو نعملو؟ نروحو واش تولي عندي؟ تولي بي دو 2 دو 0 ايكالا كوا؟ ايكالا موان 1. بي دو 2 هذا نروحو نعوضو ب 1، شحال راح يمد لي؟ راح يمد لي 3 ايكالا 3. 2 شحال راح يمد لي؟ بي دو 2 دو 2 راح يمد لي 13. نروحو نعوضو في هاد نعوضو في هاد البولينوم. كي نعوضو بزيرو واش راح يمد لي؟ هذا راح يروح بزيرو، هذا راح يروح بزيرو، شحال تبقى لي؟ A0 ايكالا موان 1. نعوضو ب 1 شحال راح يمد لي؟ A0 بلس نعوضو اكس ب 1 شحال تمد لي؟ تمد لي A1 ونعوضو اكس ب 1 شحال راح تمد لي؟ A2. معناتها واش يبقى لي؟ يبقى لي A0 بلس A1 بلس A2 ايكال 3. نفس الشيء مع الثالثة، عندنا بي دو 2 دو 2 ايكالا 13. نروحو نعوضو تولي لنا شحال؟ هنا نعوضو هنا تعطيني A0 بلس نعوضو ب 2 تمد لي 2A، نعوضو ب 2 2 كاري شحال تمد لي 4، شحال تمد لي ايكالا 13. اون بو اكريغ سو فورم ماتريسيال، يعني كي نديرو ماتريس نحطوها الماتريس هنايا. هاد الماتريس اللي شفناها من قبل، هاد لا ماتريس هادي اللي هنايا، يعني دوكا نشرحوها هنا. خرج لي هذا السيستم. هذا السيستم نقدروا نكتبوه سو فورم ماتريسيال. هنا كي نكتبوه ماتريسيال هنا شحال؟ هنا الA0 هنا الA1 هنا الA2. كي نحطوا هنا شحال؟ A0 شحال تكون عندي؟ تكون عندي هنا 1 0 0. هاي هنا عندي غير A0 وهنا الA0. هنا واش تكون عندي 1 1 1. ومن بعد هنا في الA1 وهنا شحال عندي 1 2 4. وهم لي زانكوني اللي راح نحوس عليهم. ومن بعد قال لك شحال؟ موان 3 13. هنا نقدر من هنا نقدر نحسب الA0 والA1 والA2. هنا الA0 هو مدها لي، الA0 هو مدها لي شحال؟ موان 1. دونك كي نعوض هنا الA0 هنايا ونعوض الA0 هنا يخرج لي سيستم عادي، معادله مجهولين، يعني نقدر نحلوها. في الاخير شحال راح نلقى الA0 ايكال شحال؟ موان 1. نلقى الA1 ايكال 1. نلقى الA2 ايكال شحال؟ 3. في الاخير نروح نعوض هنايا الA0 شحال راح تكون عندي؟ هاي وين موان 1. نعوض البولينوم تاعي شحال؟ الA1 اللي هي شحال لقيتها؟ 1 اللي هي x1. ونعوض الA2 اللي هي 3. هاني شحال لقيتها؟ 3. واش هو البولينوم اللي عندي اللي لقيتو شحال؟ بي دو اكس ايكال 3 اكس كاري بلس اكس موان 1. نتاكد اسكو هاد لي بوين، هاد لي بولينوم اللي لقيتو كي سو تروف اسكو سو باسون تو لي بوين اللي عطاهم لي بوين دونك نعوض بزيرو. كي نعوض بزيرو هنا 0 0 شحال راح يمد لي؟ موان 1. بوين الاولى صحيحه. كي نعوض ب 1 شحال راح يمد لي؟ 1 1 شحال راح يمد لي؟ 4 4 موان 1 شحال راح يمد لي؟ 3. معناها راني صحيح. كي نعوض ب 2 شحال راح يمد لي؟ هنا 2 2 كاري شحال راح يمد لي؟ 4 4 فوا 3 12 12 بلس 2 شحال راح يمد لي؟ 14 14 موان 1 شحال راح يمد لي؟ 13. معناها هذا هو لي بولينوم كي لي باس لي بوين 0 موان 1 1 3 2 13. هذا بكل بساطة. يعني نشوفوا اكزامبل ثاني، دوز اكزامبل ميم كيستيون افيك لي بوين
يعني نفس الشيء معناتها راح نحوسوا لا ميثود ديريكت. مد لي البوان الاولى شحال؟ موان زا 3 0 1 1 1 2 63. شحال عندي شحال؟ عندي 4 بوان. معناها الديغري اللي راح نلقاه شحال؟ راح نلقاه البولينوم دو ديغري 3. يعني واش راح تكون عندي بي de 3 de xi égale à A0 plus A1 fois x1 plus A2 fois xi au carré plus A3 fois xi puissance 3. نفس الشيء نروحوا نعوضوا هنايا. هذه نعتبروها A0 x0 y0 وهذه نعتبروها x1 y1 x2 y2 x3 y3. يلا نعوضوا p de 0 de x égale à y0. P de x1 égale à y1. P de 3 de x2 égale à x2. P de x3 égale à y3. نعوضوا x هذه اعتبرناها x0 y0 معناتها تولي شحال؟ P de x moins 1 égale à 3. P de 0 égale à 1. P de 1 égale à 1. P de 2 égale à 63. دونك نروحوا هنا نتبعوا. عندنا شحال يولي عندي كي نجي نعوض هنا؟ نعوض x يقال شحال؟ موان 1. شحال تكون عندي؟ A0 موان 1 بلوس كي نعوضو هادي بموان 1 تولي لي موان هادي تولي دوزيام موان 1 او كاري تعطيني بلوس معناتها بلوس A2 وفي الأخيرة تعطيني موان 1 موان A3 يقال 3. دونك دوزيام كي نعوضو بزيرو هادو كامل يروحو بزيرو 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 تبقى لنا A0 يقال 1. هنا شحال عندي؟ A0 باسكو 1 égale à 1 معناتها A0 plus A1 plus A2 plus A3 égale à 1. وفي الأخير شحال عندي 2 égale à 63 معناتها A0 plus 2 A1 plus 4 A2 plus 8 A3 égale à 63. نقدروا نكتبوها سو فورم ماتريسيال. ها هنا لا ماتريس راح تمد لي 1 موان 1 1 موان 1 فوا A0 égale à 3. دوزيام شحال راح يمد لي؟ عندي A0 يقال 1. هذه راه مدها لي بعد ديريكتومون معناتها لقيتها بلا ما نحسب. شحال تكون عندي هنايا 1 0 0 0 A1 يقال 1. عطاني لا فالور تاعها في الاول والاخر. عندي 1 1 1 1 1 يقال 1 ومن بعد في الاخيره 1 2 4 8. هذا السيستم ان شاء الله راح نشوفوه في الشابيتر الجاي ان شاء الله. راح نقدروا نحلوه بكالكو ميثود. لا ميثود دو غوس ولا غوس جوردن ولا ديكومبوزيسيون ال او ولا كرامير. يعني كاين بزاف لي ميثود. حنا راح ديريكتومون راح نشوفوا الحل. هنا من هنا قادر هنا تعوض الA0. تقدر تجمع هذه مع هذه تروح تجمع هذه مع هذه تروح تلقى الA2 شحال راح نلقاوها 1. دونك من بعد يخرج لنا السيستم اللي يبقى لنا فيه A3 والA1. يعني في الأخير شحال راح نلقاو؟ A0 يقال 1 A1 يقال موان 11 A2 يقال 1 و A3 يقال 10. دونك نعوضوا هذم في البولينوم اللي راح هذا اللي هنا. كي نعوض A0 شحال عندي؟ معناتها ها هي وين الأخيرة. أنا رتبتهم من أعلى درجة أدنى درجة وهنا راني كتبتهم بالعكس. دونك A0 اللي هي هاي وين A. دونك شحال راح تكون عندي؟ A1 اللي هي فتاع الإكس اللي هي شحال؟ موان 11. A2 شحال؟ 1 اللي هي هاي وين تاع الإكس أو كاري. لا ديرنيير A3 إيكال 10. معناتها البولينوم اللي لقيتو شحال هنايا 10 إكس بويسونس 3 بلس إكس أو كاري موان 11 إكس بلس 1. نتأكدوا نختاروا 2 بوان. نختاروا عند الزيرو. هذه 0 0 0 0 شحال تمد لي 1. نختار موان زا هنا شحال راح تمد لي؟ موان 10 بلس 1 موان 10 بلس 1 معناتها موان 9. هنا كي نعوض موان زا تمد لي بلس موان 9 بلس 11 شحال راح تمد لي؟ تمد لي 2 بلس 1 راح تمد لي 3 معناتها صحيح. كي نعوض ب 1 11 هنا 10 بلس 1 شحال راح تمد لي؟ تمد لي 11 وهنا موان 11 0 شحال تبقى لي 1. كي نعوض ب 2 شحال راح تمد لي؟ 63 نفس الشيء. معناتها هذا البولينوم كي باس هاد لي بوين اللي يمر على هاد لي بوين كاملين هذا هو البولينوم اللي لقيناه بلا ميثود ديريكت. ان شاء الله تكون الفكره وصلت وان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله راح نشوفوا لا ميثود دو لا دوزيام ميثود اللي هي لا ميثود دو لاغرانج. نتاع الفيديو الرابع.
واللي عنده كاش سؤال إن شاء الله يقدر يخلينا من بعد في لي كومونتير أي سؤال وأي حاجة راح إن شاء الله نجاوب عليها ديريكتومون. شكرًا جزيلًا على اللقاء والفيديو القادم إن شاء الله، والسلام عليكم.